وبطلب من الدكتور محمد رضا الهنداوي رئيس المؤسسة الحسين الهندسية، وأيضا من الطلبة الكرام والأخ عذاب عزيز، بكل شفتها ومدري بيه صار، بكل شفتها ومدري بيه صار، وعلي حتى القصيدة انصفت وياي، مشيتها بحالات الآية في ياسين، وتخيل ببالك تمشي هالآية، آية حسن لكن ما تمش على القاع، أحس دقة رجلها تمر على جلاي، يشبه دق رجلها النبض بالدلال، ما ينبض دليلي يغني علاية، من تعض شفة وعيب يعني تقول أعيلا ليها حتى تعيد هالغاية، ومن تغمز العين تروح بي القاع، واحس الروح خلوها على شواية، ترى الشامل بخد سوت لنا اشكال، حبة حلوة ناس تقول هيلاية، انا بين هاي وهاي ضقت الموت، ثبتيني على وحدة هاي لو هاي، من تمرين خلف الكل هدوء يصير، نعم يحجون بس ما اسمع حكاية، لأن ساعتها ركز دقة الرجلين، تك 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 تك، هي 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 هاي كلهن من تمرين خلف الكل هدوء يصير، نعم يحجون بس ما اسمع حكاية، لأن ساعتها ركز دقة الرجلين، تك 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 تك، اي هي اي هاي كلهن طب طب، بس انت تك تك تك، من هاي انا اعرفك مو شغل مراية، بحسنك بحسنك من تمرين، هذا شيء مو لازم من تمرين خلف الكل هدوء يصير، نعم يحجون بس ما اسمع حكاية، لأن ساعتها ركز دقة الرجلين، تك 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 تك، اي هي اي هاي كلهم طب طب، بس انت تك تك تك، من هاي انا اعرفك مو شبو مراية، بحسنك دورت آية وراي ما لقيت، رفعت بيضة وراي رفعت راية، وشفت آية الحضرتش ناس مشاية، القلب نايم صرخ خايف، لمن تمشين يا الحلوة ورايا أحس كل اللي ورايا يوج علي. ويوم يوم اللي إلك كلمة اسمعها كل يوم، يوم اللي إلك كلمة اسمعها كل يوم، وتخيلك أنت وتفرح العين، ناظر لك فرح لو جيت يا هواي مثل فرحة علي بميلاد الحسين، يقين انت وحياتي وانت ملت ومصيري اللحق، وانت ملت مسعين على خصرك وانت ملت اعدل راسي عين تميل فيه.